ربي صل وسلم على نبينا محمد. Hi guys, good evening. How are you today? I hope for you enjoy time because it short your life. Don't worry. Make always smile on your face. Enjoy. وحكمتنا لهاليوم do not live for tomorrow. What you can do today. بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. رايحين الحلاق ذا الحين. والله اليومين صرت أنام متأخر وأقوم متأخر. وخاصة إنك لما تنام متأخر وتقوم متأخر قسم بالله تقوم مرضان قرفان. ما في أحلى من نوم الليل. نام بدري وتقوم بدري. نام بكير واصحى بكير. زي أنا اليوم نمت متأخر اليوم يمكن قريب 6 والله 6 الفجر. بس قمت الساعة 1 غصب عني ما أبغى أقوم الساعة 3 ولا 4. قمت الساعة 1 الظهر. الله عليك يا حمودي لا تفقس. ايش الحلاوة هذه، ايش الدلع. نعيما نعيما يا قلبي. جاء على بالي اخذ ذرة واخذ منها حمر. السلام عليكم. تذوقوا معي البارد. اعطيني واحد ذرة وواحد احمر. ناقصكم شيء يا عيال؟ اطلبوا عادي اذا تبغوا شيء اطلبوا عادي لاني انا كنكم انتم ما كنتوا معي. والله علي الحرم بس اطلب يا رجال. يا عيال احد يستحي يا عيال. المحل محلكم صح يا محمد؟ قول لهم المحل محلكم يا محمد. يقول لكم من اشتياقي للذرة يا شيخ ماني ماخذه معي برا. مستعجل باخذه هنا. يا خاين لك يوم تجي وتصيح مظلوم. هاي الدنيا مدوم لك يوم ما متوقعة تكون قلب راسك.